السلام عليكم، عواشر مباركه. اليوم جينا باش نهضروا معكم على واحد الموضوع. هذا الموضوع ماشي بحال المواضيع اللي سبق لنا تطرقنا لهم. هذا الموضوع حساس، هذا الموضوع هو اللي كتعاني منه الساكنة ديال مدينة ازمور، الكبير والصغير، ذكور واناث. ديالاش هذا الموضوع؟ اشنو واقع عاوتاني؟ هذا الموضوع هو ساحة الزنق، ساحة الزنق اللي ولات معروفة في مدينة ازمور ودخلات للتاريخ الازموري ودخلات موسوعة غينيز. هذه الساحة الزنق اللي ولينا معروفين بها، ولا معروف بها الكبير والصغير، ولاو معروف بها اصحاب الطاكسيات، ولاو معروفين بها الناس البرانيين، ولاو كيقولوا مول الطاكسي كيشيروا لك يقول يدينا على ساحة الزنق. لهذا الا كان شي افتتاح، وهذه رسالة للناس المسؤولين، الله يجازيكم بخير، الا كان شي افتتاح لهاد الساحة هذه اللي هي ساحة الزنق، الله يجازيكم بخير بدلوا لها اسم من ساحة الزيتونه سميوها ساحة الزنق، الله يجازيكم بخير. الا حقاش ساحة الزنق هي اللي ولات معروفة في مدينة ازمور، اللي منذ سنة 2019، 4 سنوات، 4 سنوات وحنا كنعانيو، 4 سنوات ديال الغبره، 4 سنوات ديال الغيس، 4 سنوات ديال التراب، 4 سنوات ديال الزنق، 4 سنوات ديال الفوضى والعشوائيه، كان مدينة ازمور ما فيهاش ولو مسؤول غيور على المدينه. 4 سنوات كان مدينة ازمور ولا اقليم الجديدة ما فيهاش مسؤول كي عنده غيره على الاقليم ديال الجديده. كيف يعقل ان ساحة الزنق اللي هي 4 سنوات وهي مسدوده، دب الحلزون فوق حجاره؟ فرسالتي للناس المسؤولين، الله يجازيكم بخير، راه هادشي اللي كديروا فيه راه لا يبشر بخير. وهذه بشرى لساكنه مدينة ازمور، وهذه بشرى للناس ديال مدينة ازمور وحتى المسؤولين، ان ساحة الزنق ان شاء الله غدوز معنا فصل الصيف، فصل ديال المعاناه، فصل اللي غادي نوريو الزائر وغادي نوريو السائح ونقولوا ليه مرحبا بك في مدينة ازمور، وحنا كنشوفوا موجدين ليه التاريخ وموجدين ليه ستيفانيكو وموجدين ليه الطرز الازموري وموجدين ليه التشكيل وموجدين ليه الملحون، حنا موجدين ليه الزرق وموجدين ليه التراب وموجدين ليه الفوضى والعشوائيه. داك الشيء علاش هاد الناس الغيورين على مدينة ازمور منظمين وقفه احتجاجية ان شاء الله غادا تكون نهار السبت من مورا صلاة التراويح حدا جامع الزيتون. علاش؟ الى حقاش هذا الشيء بزاف. علاش؟ الى حقاش ما كاينش مسؤول ضرباتو النفس على مدينة ازمور وناض شمر على الساعد ديالو وناض خدم مدينته بشفافيه ونزاهه ومصداقيه، وناض شمر وساس الغبرة على كتافه وناض خدم مدينته وبين حنة يديه. كيف يعقل ان ساحة الزنق جاو من موراها مجموعة من المشاريع اقليم الجديدة وساحه الزنق باقه واقفة وباقه متوقفه منذ 4 سنوات؟ ترى 4 سنين، ترى 4 سنين، ترى 4 سنين، راه ما كيجمع الفم، راه بليلها بنهارها بشتاها بصيفها، 4 سنوات يا صاحبي، 4 سنين والساحه متوقفه، وها هي غدوز معنا فصل الصيف. الغريب في الامر ان هذا المشروع هذا ما فيش غير الساحه، فيه حتى المساحات الخضراء، والمساحات الخضراء مازال كلهم نايضه فيهم الشوك ونايضه فيهم الحريقه ونايضه فيهم الخبيزه. والساكنه ديال مدينة ازمور ولات كتمشي حدا السبيطار باش تجلس تما وتستمتع بالوقت ديالها تماك بجانب السبيطار، اللي حنا سبق لنا تطرقنا الموضوع ديال الدراجات النارية اللي مديرين لينا الفوضى. كيف يعقل ان هذا المشروع اللي فيه المساحات خضراء وهذا ال rond-point اللي كاينه حدا جامع الزيتونه ما فيهاش ولا ورده، ما فيهاش ولو مساحه، ما فيهاش ال gazon؟ عقلية متحجره، عقلية ديال ال pavé، عقلية ديال الحجر، عقلية ديال الدص. كيف يعقل ان rond-point ما فيهاش ولا بوله فين غدار، ما فيهاش اضاءه؟ واش هاد الناس ما كيفكروش؟ ملي غادي تكمل الساحة اجيو نحيدوا ال pavé عاوتاني ونحفروا عاوتاني باش نديروا بلاصة ديال بوله فين الضوء. غريب في الامر، ما عمري انا شخصيا ما عمري شفت شي rond-point بهذه الطريقة هذه كلها. وداروا لنا الغريب في الامر، الغريب في الامر انهم داروا لنا ال pavé، داروا لنا ذاك الحجر اخضر باش حنا كنحسوا انه راه gazon، كنحسوا انه راه gazon. كيضحكوا علينا والله الا كيضحكوا علينا. المساحات الخضراء، سير طلينا على الجرده اللي حدا المحكمه، كلها عامرة شوك، كلها عامرة حجر، كلها عامرة ازبال. سير طلي على الساحة ديال الجرده ديال مولاي اسماعيل، كلها عامرة الزبل حاشاك. سير طلي على المساحات الخضراء في مدينة ازمور، فين هما هاد المساحات الخضراء اصلا اللي كاينين في مدينة ازمور؟ راه داك الشيء علاش الناس الغيورين على المنطقة ولا غيورين على المدينة انهم دايرين وقفه احتجاجية نهار السبت مع من مورا التراويح حدا جامع الزيتون. راه على قبل هذا الشيء، راه على قبل هذه المشاكل اللي كتخبط فيها مدينة ازمور. وترى 4 سنوات اصاحبي، ها ال panneau ها هو معلق، راه والو. راه حنا كيف ما قلت، راه حنا عايشين في مدينة ازمور كاننا ما عايشينش. ونعاود نقولها، راه حنا في مدينة ازمور عايشين كاننا عايشين عيش الدبانه وسط البطانه. الشاخ كاينه الزبل حاشاكم. كاين الغيس، كاين التراب، كاين الفوضى. حنا في مدينة ازمور ولينا حنا اضحوكه بالنسبة للزائر. ولا كيجي كيقول لك اش هاد الفوضى، ولا يشد طاكسي يقول لي هبطني عند ساحة الزنق، عند ساحة الزنق اللي ولينا معروفين بها عند الزائر وعند السائح وعند البراني، اللي هي ساحة الزنق. 4 سنوات وحنا كنعانيو، 4 سنوات وحنا كنتخبطوا في المشكل ديال الساحه. ما كاينش مسؤولين، ما كاينش محاسبه. السلام عليكم.